Anvil Radio Kevin. سالم البهنساوي. ايوه بيحبك. ده انا فاهماه وعجناه وخبزاه. سالم بهنساوي مين حضرتك اللي بتتكلمي انا عنه؟ لما اقول لك على حاجه تبقي فاهمه، ما تبقيش مش طول عمرك عبيطه كده. سالم بهنساوي مين حضرتك اللي بتتكلمي عنه؟ اوعي، لما اقول لك اوعي يبقى اوعي. فهمي. ردي عليا انت، سالم بهنساوي مين اللي بتتكلمي عنه؟ ايوه برافو عليكي، ما ترديش على حد. يا ست خلصيني ردي عليا. اوعي. اوعى ايه؟ اوعي بقولك. سالم بهنساوي مين اللي بتتكلم عنه؟ مش هرد عليكي. برافو عليكي يا حبيبتي. يا ست قولي لي وخلصيني. هقول لك على ايه؟ سالم بهنساوي مين اللي بتتكلمي عنه؟ ايه ده؟ بيشتغل فين طيب؟ ممكن تعلي صوتك شويه؟ بيشتغل فين؟ مش سامعاكي. بيشتغل فين؟ عايزه ايه يا حبيبتي؟ بيشتغل ايه؟ مش سامعاكي. بيشتغل ايه سالم البهنساوي؟ كده لف ورا طيب بعد انا دلوقتي بسالك انت مالك ومال الكابتن، انا بكلمك انا دلوقتي. ما انا مع حضرتك. نعم. طيب بيشتغل ايه؟ ما انا معاكي. كده يا ستي سيبك من الكابتن دلوقتي، انا الحته التحتانيه دي. ايوه ايوه. يا ستي انت نعم. خليكي معايا. بيشتغل ايه سالم بهنساوي؟ بيشتغل ايه؟ اه يعني لو قلت لك بيشتغل ايه هتهبطي؟ ههبط. ايوه. اه ههبط بس قولي لي. طيب ممكن تهبطي الاول؟ ايه اهبط دي؟ ما انا عايزك تهدي يعني. طب قولي لي وخلصيني بس. بيشتغل ايه؟ بيشتغل تاجر عربيات. فاتح فين؟ بص حضرتك بقى. لا دي انت انسانه مستفزه بجد. يا ستي كلميني. وانت كل شويه انت لسه هتشوفيها، انت كل شويه موا ايه ده؟ في ايه؟ انت ما قلتليش هو بيشتغل فين؟ فين ايه يعني؟ بيشتغل فين سالم؟ بيشتغل فين؟ ايوه. وانت فاتحه لي محضر ولا ايه؟ يا انا عايزه افهم بس هو بيشتغل فين؟ هو بيشتغل في مدينه نصر. ها؟ في مدينه نصر؟ ايوه في مدينه نصر. طب ممكن تقولي لي هو شكله ايه؟ نعم. ممكن تقولي لي شكله ايه؟ ايه ده؟ في ايه؟ انا مش فاهم. انا عايزه اعرف هو شكله ايه. يا بنتي في ايه؟ ايه المصيبه دي؟ طب ممكن تقولي لي هو شكله ايه؟ شكله ايه؟ اه طويل، شعره اصفر وبشنب اصفر. ايه رايك بقى؟ نهاركم اسود، ده جوزي. جوزك؟ ايوه جوزي. جوزك انت؟ ايوه جوزي اللي بتتكلموا عنه ده. يعني انت اسماء؟ وكمان عارفين اسمي؟ ايوه. هو مخبيكي علشان انت شكل الغراب بالظبط. هو مخبيكي عشان انا كده. غراب يا هدايات يا زباله يا بيئه. هدايات ايه؟ انا ايه ده؟ بتكلم. ايه ده؟ وانت يا حيزبونه انت بمالك ايه يا اوعي تيتا؟ بتضربيني؟ دي ملهاش حل، وهي دلوقتي هتشوف بنفسها. بيحبك والله يا تيتا، انت اللي ظلموه. انت كدابه وانا حاسه بكل حاجه. محمد علي بيحبني انا. يا مدام ممكن اسالك سؤال؟ مين محمد علي؟ ايه ده؟ مين ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ جاوبيني ورد عليا، انا بسال حضرتك. مش سامعاكي حضرتك. انا بسال حضرتك مين محمد علي؟ انت بتزعقيلي كده ليه؟ ما تزعقليش. عشان تسمعي. اوعي. اوعى من ايه؟ اوعي لما اقول لك اقوم اوعي. يعني ولا اعمل ايه؟ طب وحضرتك هو بيشتغل ايه؟ لو قلت لك هتتبطي وتتحطي وتسكتي. يعني ايه اتبط؟ الله، وانت بتساليني ليه؟ بسالك، عايزه اعرف. عايزه ايه حضرتك؟ عايزه اعرف محمد علي بيشتغل ايه؟ كابتن بص يا مدام انا بكلمك، عيب واحده في سنك تعمل كده. بتبحلقي لي كده ليه؟ بصلي بعظمه كده ليه؟ عايزه اعرف هو شغال ايه؟ شغال حلواني ومتجوز البنت دي كمان. متجوز الجربوعه دي؟ ده جوزي انا. جوزك انت؟ ايوه جوزي انا. اديك انا خلت قصاده النهارده. يا اختي يا حلوه يا حبيبه تيتا يا غاليه. ايوه يا محمد، عايزاك حالا دلوقتي في الكوافير عشان في مصيبه. سيب شغلك وتعالى. ازيك يا طنط دوده؟ طنط دوده يا محمد يا علي. اهو محمد علي. طلق دي. طلق مين؟ ده مش جوزي. مش مين؟ مش جوزي. طول عمرك خايبه. بحب هاني. يا فرحتك بهاني. دخل علينا خالك فاضي طول المده وانت راضيه بس تقولي هو ده كل حاجه في حياتي. بحبه قوي يا تيتا دوده. تيتا دوده بيضحك عليك بانه يبوس ايدك. هو خالك، هو ده كل ده اونطه يا ماما. انت ظلمه يا تيتا، ظلمه يا تيتا دوده. هاني عبد الموجود وانا مش فاهماه. ده انا فاهماه وحافظاه وخبزاه. انا فاهمه كل حاجه عنه. لو سمحت
كابتن لو سمحتي. اعملي ريلوتة. لو سمحتي. عليه على التاني. لو سمحتي مين هنا عبد الموجود؟ عليه. اسالي ده توت. يا اختي جميلة، يا اختي يا اختي ربنا يعلم. لو سمحتي انا بحبك قد بسالك إيه. على مين هاني عبد الموجود. ايه ده؟ هاني عبد الموجود اللي بتتكلمي عنه. مش سامعاك. هاني عبد الموجود اللي بتتكلمي عنه دلوقتي. معلش انا بتاسف لك لان ودني الشمال فيها طحلب. في ايه؟ عشان انا كنت سباحه فكنت انا ماليش دعوه بالحوار اللي انت بتقوليه ده، انا عايزه اعرف مين هاني عبد الموجود اللي بتتكلمي عنه. مين هاني عبد الموجود؟ اسالي تيتا دوده. انت ما فيش خالص؟ يا حبيبتي ايه اللي بتعملوه ده؟ يا ده حبيبتي ايه الهبل اللي انتوا بتعملوه دي ده؟ تربيتي. لو سمحت ما تنرفزينيش اكتر من كده، قولي لي مين هاني عبد الموجود اللي بتتكلمي عنه؟ بيشتغل ايه؟ بيشتغل ايه؟ بيشتغل ايه؟ بيشتغل بتاع موبايلات وفي السيدة زينب كل حاجة باينة دلوقتي. بيبيع ايه؟ بيبيع موبايلات. فين؟ وفي السيدة زينب؟ ايوه كان بيديني رنات الاول. شكله ايه؟ شكله بيديني ايه؟ رن. اخلصي شكله ايه؟ شكله ايه؟ شكله ايه؟ طويل وسمارة وعينيه ملونة. اللي بتتكلمي عنه ده جوزي. جوز مين؟ جوزي انا. عايزه انا اتجنن؟ هاني عم موجود جوزك؟ جوزي بتاع الموبايلات؟ بتاع الموبايلات. شفتي؟ متجوز دي؟ شفتي يا خايبة؟ خايبة تقولي لي ايه دلوقتي؟ متجوز دي؟ متجوز عليكي اهو. متجوز عليا؟ مين دي اصلا؟ انتوا بتتكلموا عن جوزي، انت جننتي؟ هاني؟ هاني جوزي. هاني عم موجود جوزي. اتفضلي يا ست. اتجوزك من انت امتى؟ بتتكلم انت مالكيش دعوه خالص، ما بتتكلميش. اتجوزك امتى؟ ردي عليا. بقالها سنتين. مالكيش دعوه انت. بصي اسكتي بقى، اسكتي بعيد شويه. اتجوزك امتى؟ ردي عليا. بقاله سنتين. بقاله ايه؟ سنتين. سنتين؟ سنتين ايه؟ سنتين انتوا اتجننتوا؟ انتوا ازاي تتجوزي جوزي؟ ازاي؟ يا رب يبقى لنا لقاء بكره. شكرا كابتن